السلام عليكم. اذا هاد لا فيديو بالنسبه للزيتيديون ديال بي تي اس بروميير اني ولا ماتيير لافورماتيك جيستيون. دونك هادي لا فاكتور ديال اللي كاينه في البروغرام ديال الباساج ديال لاني بريسيدونت. دونك هادو اللي بلا كولور جون هما اللي طالبينهم من في ليكزام، لي فورميل زعما اللي طالبين عندنا. غنبداو وحده وحده. دونك او 10 طالبين منا الاو 10. او 10 هما ديجا عطاونا المونطون ديالها اللي هو 80000 درهم. دونك شنو درنا؟ غادي نعطيو لهم لا فورميل ديال كي داروا هما جابوا ديك 80000 درهم. دونك هي هادي سي 10 فوا دي 10. داكوغ. دونك كدير ايكال في الاول سي 10 فوا دي 10 كطابي اونطري. سمعوا شويه حيت خدام في الاكسل اونلاين. دونك صافي كيخرج المونطون. هنايا هادي لا فورميل، لا بروميير فورميل سامبل، حاجه عاديه. مونطون اور تاكس اللي هو الكونتيتي فوا بري اونيتار. لا دوزيام فورميل اللي طالبينها الاي 10. اي 10 هادي ما كانوش عاطينها، هما كانوا عاطينا هاد مونطون. دونك هادي بزاف اللي كيدير مثلا كيجيب مونطون اور تاكس كيضرب في لوطو غوميز. هي لا خاصنا نقصو باش يعطينا النت كوميرسيال، حيت الا درتي غير هادي فوا هادي كتعطيك غير المونطون ديال لا غوميز. حنا لا خصنا نعطيوهم النت كوميرسيال ديريكتوم. دونك صافي كدير ايكال او 10 لي المونطون اور تاكس موان او 10 فوا لا غوميز اللي هي جي 10 هنايا. دونك صافي هكا كتحط لا فورميل ديال لو بروميير نت كوميرسيال. كتجي كدير بلوس ملي كتبان لك هنا بلوس نوار، صافي كتهبط عليها بثلاثة كيخرجوا لي مونطون بثلاثة بنفس لا ميثود بلا ما تضيع الوقت. نت كوميرسيال 2 حتى هو نفس الشيء، غير هو غنخدمو بالنت كوميرسيال دابا 1. هنايا نديرو هادي فوا هاد ال 1% ديال لا دوزيام غوميز اللي كالكولوطو غوميز اكورد ا توت لي لين دو كوموند. دونك هنا ك 11 نورمالمون كتفيكسا، ولكن عندي في الاكسل اونلاين هنا مبغاش كتفيكسا بالاف 4. ملي كطابي هنا ك 11 كتزيد لها اف 4 باش كتفيكسا يعني باش ملي تهبط عليها هاد بلوس يبقى متبع غير هاد 1%. داكوغ. دونك صافي هنايا ك 11 المهم كيف قلنا هو الاي 11 فوا موان الاي 11 فوا 1% اللي هي ك 11 هي ك 11. داكوغ. دونك صافي بثلاثة كنجيب نفس لا ميثود. الحاجة الأخرى اللي طلبوها منا، طلبو منا الاي 10 الاي 11 الاي 12 الام 10 لا خدنا. طلب منا الام 10 الام 11 الام 12 هي. طلب منا الام 14. لو توتال ديال نت كوميرسيال 2. كتجي كتكتب لا فورميل صوم، كتكتب صوم غير كطابي غير اس هي كتخرج صوم اوتوماتيكمون. كتجي نعاودوها باش كطابي صوم كتجي هنايا إذا قلنا كطابي هنايا صوم كتجي كتسيليكسيوني هادو ثلاثة اونطري. عفوا كتفتح البارونتاج ديالك وكتسيليكسيونيهم بثلاثة هكا. صافي كطابي اونطري كتخرج لك هنايا كيخرج لك التوتال ديال النت كوميرسيال 2 اللي هو لاصوم ديال هادشي. ما درنا والو غير لاصوم ديال داكشي ديالنا.
طالبين من بعد الام 14 طالبين جي 14 اللي هو لو تو ديسكونت. لو تو ديسكونت عندنا في ليكزامبل واحد نوطي بيان، قالك لو تو ديسكونت غيمشي ل 2% الا كان المود دو بايمون هو واحد، وغيمشي ل 3% الا كان المود دو بايمون هو جوج، وغيمشي ل 0% الا في كاع لي كا ريستون. دونك حنا شنو درنا سي 14 اللي هو المود دو بايمون كان واحد، غادي تعطيني ليسكونت 2%. سينو غتعطيني سي 14 المود دو بايمون هو 2، غتعطيني 3%، تعطيني 3% في ليسكونت. سينو هادشي كامل عطيني 0. دونك شدينا لي بارونتيز اونطري، عطاتني 2%. علاش؟ حيت عندي المود بايمون هو واحد. تقدروا ديروا اون سامبل ليست ديغولونط ولا شي حاجه باش تبقاو كتشونجيو من الان ل 2. المهم مثلا حنايا غادي نشونجيو هنا 2. لاحظوا معايا الطول ديسكونت غادي يتشونجا. ها هو الطول ديسكونت تشونجا. صافي غنردوها لواحد. الا درنا 0 مثلا نديرو 0، طول ديسكونت عطيني 0. فهم هادي؟ دونك هادي هي اللي كاينه هنايا. كاين اللي كيخدم لا ميثود اخرى، المهم هادي اسهل حاجه ما كاين. غادي ندوزو دابا نمشيو طالبين اخر الام 15. ام 15 دونك الام 15 هو ليسكونت. الام 15 هو ليسكونت كي درنا ام 14 فوا، يعني هاد ام 14 يعني التوتال نت كوميرسيال فوا جي 14 فوا لو طو ديسكونت، عطاتنا المونطون ديال ليسكونت ديالنا. صافي من بعد الام 15 عندنا الام 16 اللي هي لا تي في ا. لا تي في ا درنا لها ام 14 فوا جي 15 اللي هي 20%، عطاتنا هاد 116000. من بعد عندنا طالبين منا الام 18 والام 19 هما اللي باقيين. دونك الام 18 كي درنا حسبناها هي لا تي في ا ديال البور هي هاد 70 درهم ديال الترونسبور فوا ال 14% ديال طو تي في ا ترونسبور. صافي هادشي اللي كاين. وهنايا عندنا نيت ابي ديالنا. كي درنا ام 14 اللي هو النت كوميرسيال، التوتال ديال النت كوميرسيال موان ام 15 موان ليسكونت، هذاك المونطون بلوس ام 16 اللي هي لا تي في ا بلوس ترونسبور بلوس لا تي في ا ديال الترونسبور، عطاتنا هاد نيت ابي. دونك هادي هي لا فاكتور ديالنا. شكرا لكم. الناس اللي شافتي خطأ هنايا ولا شي حاجه غلطت فيها انا ولا تخلي كومونتير، وإلا كاين والناس عاوتاني اللي شافت ان هادشي صحيح تخلي كومونتير، وغيكون احسن الى البروف كونفيرم ان هادشي صحيح. شكرا. اذا هذا كيبقى الباساج ديال العام اللي فات في لا فاكتور. شكرا. كان معكم يوسف جديد بي تي اس فاس ام بي 2017 بي.